Biso ezali lokumu na mapembe ya libanga léopard atamboli. الوجاع البلاد، الوجاع، الصفحات تاعهم والقنوات هابلين هابلين، كانوا تعرف راهم يدزوا ويضغطوا بكل ما يملكون من أجل أن يمر الفريق نحو النصف النهائي، ولكن شاء الله إلا أن يروحوا إلى l'Algérie، المرواح، الذهاب إلى المنزل. قال لك المروك، المروك درك، المروك قال لك لازم نبنيو جدار عازل double. شيماء العزيزة اهلا بك. double double ونديرو البوليستير من تحت. لازم شوف الريح، البرد، البروده، شفت البروده، لا برد لا سخانه، ما يعدي والو. ونص زوج حيوط طالعين بيطو 400 متر في السماء، وفي نصهم وش هي؟ نديرو له البوليستير، يعني l'humidité ما يعديش. دي جي كا 75 اهلا بك. راح قالوا له والحيط démarrer من زوز بغال يهبط حتى هو. يا ربي خاوتي ال partage، جزاكم الله خير. خرجت الصفحات تاعهم تاع النظام المجرم كامله تنسق مع بعضهم، ينسقوا مع بعضهم. قال لك واجب علينا اننا ندعم قرارات الرئيس وشنقريحه بغلق كل شبر بيننا وبين المروك. هذا المغاربه راهم مصيبه كحله، هبلوا هبلوا هبلوا. كيفاش كرعين المعيز تاعهم هذوك لم يذهبوا الى النصف النهائي؟ ولا على بالي بكم باللي تخسروا. ما بني على باطل فهو باطل، ما بني على باطل انه باطل. ربي اللي يقول هذا، يعني ماشي انا اللي نقولها. انتم مبنيه بلاد كامله مبنيه على باطل، مبنيه وعلى الحقره وعلى الظلم وعلى سجن الابرياء. حبيتوا انتم ربي راح يوفقكم يا شنقريحه؟ حبيت ربي ما عرفتش راح نقول لك، راح يوفقكم ربي. منين راح يوفقكم؟ ها انتم منهزمين في جميع المجالات، اقتصاديا، تربويا، صناعيا، بحريا، جويا. بلد منكوبة، نكسة، نكسات تتتالى من 62 يومنا هذا. حبيتوا ربي يفرج عليكم في كرة القدم؟ افترض انكم جزتوا النصف النهائي ورحتوا للنهائي وديتوا la coupe، وبعدين وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين بعقلية هذه؟ وين راكم رايحين؟ ماكمش رايحين تحشموا بركة. صفحات كاملة خارجة يا خاوتي تشوفوها كيفاش قاعدين يهاجموا في المغرب ويهاجموا في الحكم. قال لك الحكم هو سبابنا وركلة جزاء وحنا كنا غلبانين، و les joueurs يعطيكم الصحة، les joueurs، les hommes، les joueurs، شكرا حلزونوفيتش، غوارديولا ولا ما عرفتش اسمه، غوارديولا تاع اوروبا الشرقيه هذاك، شكرا حلزونوفيتش. وتعرف داروا وخرجوا دوكا في بلاطوهات ويعيطوا وظلمونا وحقرونا. تخيل سبحان الله، هذه كرة القدم، هي كرة القدم، كرة القدم، كرة القدم لعبة يحبونها الشباب، لعبة تاع شباب.